انا معروف عليا انني جوكر يعني في الغناء، فكنغني جميع الالوان. اغنيه العظمه منوشيه كتعجبني، فعدتها يعني هي ليست لي ولكن انا عدتها بما انها تراث مغربي. الشيء الاخر يعني لون الراب هو تجربه، وكان افتخر بها يعني مع اخواني اشكاين وافريكانو يعني اللي فعلا كان لي الشرف انني تعاملت معهم. فانا كنبغي يكون في ريبرتواري جميع الالوان، والسعاده كذلك الاكبر انني نمس جميع الشرائح المغربيه والناس تعرفني بجميع انني كنغني جميع الالوان. فانا حتى في حلقتي رشيد شوي اللي تابعتوها راه تشوفوني غنيت حتى العلوه، ما عنديش مشكل يعني غنيت جميع الالوان بما انه كنقدر، الله حباني بخامه نقدر نغني جميع الالوان. فانا لست خاص فقط، انا سفيره اغنيه حسانيه فعلا، ولكن بالاضافه انه جميع الالوان، لانه انا مغربيه من طنجه للقويره، والتراث المغربي او الغناء المغربي كيقيسني كامله. فانا وطنيتي ليس لها حدود، وشخصيتي ليس لها حدود، وحتى غنائي ليس لها حدود بالنسبه لي. لا الراب من المستبعد إذا كانت مع البيج لأنه أعشق اللون ديال البيج وشخص البيج يعني فعلا. فكنقدم له التحية، وولد الفقيه بن صالح في التوفيق فعلا، وحالة خاصة في الراب يعني. بعيد دابا باش نغني الراب فعلا، لأنه هي تجربة مع الإخوان، وبالنسبة لي كانت في مكانها. والله غير كبروا الموضوع، هما كيقول لك الاغنيه. انا لو تابعوا حسابي الانستغرام على صفحتي الرسميه قلت بانه انا هذه الاغنيه هي تراث، فانا ما نسبتهاش لي. فاللي كيتسمى سرق اغنيه هو اللي كينسبها لشخصه، فانا لم انسب الاغنيه لي، انا كتبت تراث مغربي في الفيديو. حتى انني قلت لهم انا سمعتها او تغنات او اقترن اسم هذه الاغنيه، واش كاين شي واحد عرف فاتن بن عقيده؟ انا ما عرفتهاش يعني، ماشي انه كنقص منها، هي فنانه يعني انا بالنسبه لي على راسي. ولكن باش غادي نقول انه الاغنيه لها او ماشي لها، يعني لو كان فعلا انها لها غير تجيب انه من حقوق التاليف، انه من عند يعني حقوق التاليف انها ديالها، وانا مستعده فعلا نغير في الفيديو هذيك تراث وننسبها لفاتن معقيده على راسي، ماشي مشكل. كنقول لالا بلوس لكل متابعيها، تابعوا دائما جديد سعيد الشرف على لالا بلوس فعلا في كل جديد، وفي يعني لا في العمل ولا في حياتي الشخصيه ولا في اي شيء، يعني في حدود انني نقدر نعطي لكم. فسعيده جدا بلقائكم، وسعيده جدا ان الجمهور المغربي يتعرف عليا من خلالكم اكثر. فالتوفيق ان شاء الله، وتحيه لكل الجمهور المغربي عبركم.